السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درسنا اليوم سيكون حول حرف جي. لا لتر جي. لا لتر جي هذا لا ينطق دائما جي، ينطق جي في مواضع، وفي مواضع أخرى ينطق جا. درسنا اليوم يعني هذا حرف الجي من تيكون مستقل مجرد تنطقو حرف الجي، ولكن من تيكون مع لي فوايال ينطق احيانا جي واحيانا اخرى ينطق كا. اليوم غنتعاملوا معاه يعني غنقراوه كا. اذا يعني الجي راه شبيه بحرف سي اللي تنطق كا و سي. اذا جي تيكون مجرد يقرا جي. اذا عندنا جي ولكن وسط الكلمات ينطق كاع اللي كان متبوع بأ ومتبوع بأو ومتبوع بإي ومتبوع بشي حرف آخر اللي كان متبوع بشي كونسون آخر، هو كونسون ومتبوع بكونسون آخر. إذن ننطلق الآن. عندنا ان غرو بواسون. ان غرو بواسون. إذن قلنا الجي تتنطق كاع اللي كان متبوعة بأ، اللي متبوعة بأو، غو متبوعة بإي غنقراوها غي، ولا كان متبوعها قل ولا غغ ولا يعني متبوعة بكونسون آخر تنطق يعني ربع الحالات تنطق كاع. إذن غا، غاغ، غرا. ها هي الهضرة. الكلام الذي قلت له أن كونسون سويفي باغ كونسون تنطق كاع. إذا تبعها حرف تبعها كونسون نقراوها كاع. غرا، غو، غور، غرو، غي، غور، غري. عندنا voici Gustave. Voici Gustave. Il regarde le gros poisson. Il regarde le gros poisson. يعني ها هو غوستاف، يعني هاد الشاب ولا هاد الطفل يسمى غوستاف. ها هو غوستاف. Il regarde le gros poisson. يرى وينظر إلى le gros poisson يعني السمكة الكبيرة. السمكة الكبيرة. إذا الحروف اللي سبق وتعاملنا معهم في الدروس السابقة عندنا جي، اس، اف، ش، جي. إذا الجي هذه العكس تاع هذه. الجي هذه دائما تنطق الجي في جميع المواضع، لكن الجي هذه تنطق كا أحيانا وجي أحيانا أخرى. إذا جو، جا، جي، جو، جو، جون، جو، جار، جور. عندنا اس، سو، سا، سي، سو، سي، سون، سو، سو، سار، سور. اف، فو، فا، في، فو، في، فون، فو، فار، فور. ش، شو، شا، شي، شو، شو، شون، شو، شار، شور. كما قلت بوحدها لوحدها ننطقوها جي ولكن متبوعة بأو غنقراوها غو، متبوعة بأ غنقراوها كا. غي، غون، غو، غار، غور. كما ترون هاد الأماكن فارغة. علاش؟ لأن الجي متبوعة بأ غنقراوها جي، ولا كانت متبوعة بأ غنقراوها جو، ولكن محذوفة هنا لأنهم فقط يريدون أن نتعلم في هذا الدرس متى وفي أي المواضيع تنطق كا. إذا عندنا لو سيغار، لو سيغار. إذا سيغار كا متبوعة بأ نقراوها كار. لو سيغار يعني يعني السيجارة. لاغار المحطة، لاغار. لي ليغوم فواكه أو الخضر عفوا. لو فاغو. لا غوت. لا غوم الممسحة. لا غوم. لو غودرون. عندنا لا غاليري. لو بوتي هان غالوب. لو بوتي هان غالوب يعني الحمار الصغير يركض. غالوب. ان غرو بالون بور توا. ان غرو بالون بور توا. une grosse gomme pour moi يعني كرة كبيرة لك ومساحة كبيرة لي أنا. بابا va à la gare.
papa va à la gare. أبي يذهب إلى المحطة. La mère a goûté la soupe de bébé. La mère a goûté la soupe de bébé. يعني الأم تذوقت حساء الطفل أو الصغير. Gros, grand, glé, glas. Gros, grand, glé, glas. Un groupe de petits élèves. Un groupe de petits élèves يعني groupe يعني مجموعة صغيرة تاع التلاميذ. Un groupe de petits élèves. René a glissé يعني زلق. René a glissé. Il a mal. إنه مريض أو إنه مريض. Oh, Mina a cassé la glace. Oh, Mina a cassé la glace. يعني Mina كسرت la glace يعني la glace. Papa a grandi Mina. Papa a grandi Mina. J'ai, ga, goût, gu, la gare, la gomme, un âne gris galope. Un âne gris galope يعني واحد الحمار في اللون الكغي galope. عندنا لان galope يعني يركض. لان galope الحمار يركض. عندنا لو تيغر النمر. إنغوم ممسحة. لاغار يعني المحطة. عندنا روني جليس ينزلق. روني جليس. لي ليغوم يعني الخضر. مجموعة من الخضر تسمى يعني مثلا الجزر والبطاطس والطاوة تسمى الخضر. وبالفرنسية لي ليغوم العكس تاعها هو لي فخوي الفواكه. لي ليغوم لا غلاس المرآة. لا غلاس لو سيغار. إذا عندنا غار غري سي. إذا السي متبوعة ب تتقرا السي ومتبوعة ب تتقرا السي. إذا عندنا لا غار لو شوفال غالوب الحصان يركض. لو شوفال غالوب ان سيغار يعني سيجارة. Gare, je regarde Ronnie. Regarde-moi. Je regarde. أنا أنظر إلى روني. انظر إلي. Regarde-moi. Gré, un âne gré. يعني حمار اللون تاعو رمادي. Un âne gré. Le chat griffe. Une grimace. Ce joli chat gris Mina a cassé la glace. Ce joli chat gris Mina a cassé la glace. Ici هنا. voici ها هو وها هي. merci شكرا. merci un citron الليمون. un citron أو الحامض الليمون. عندنا إي يعني إي متبوعة بإس تقرأ إي. او زد تتقرا اي و اي افيك اكسون يوغي حتى هي تتقرا اي. عندنا دي ليغوم. غوغاردي لو ني. دي ليغوم فواكه. غوغاردي انظروا. لو ني الانف. لو ني. اوي لاغار اين هي المحطة. سي لا فواسي. إنها هنا ها هي. سي لا فواسي. La mère de René a acheté du légume. يعني أم روني اشترت الفواكه. Prête-moi ta gomme. Merci. Prête-moi ta gomme. Merci. يعني أعطيني ممسحاتك. يعني merci شكرا. أعرني إياها بالضبط. يعني سلفها لي. Le chat gris a sorti ses greffes. Il a greffé le nez de Miro. Mina a acheté des gros citrons. يعني mina اشترت ليمونات كبار أو كبريات. لولي سيرلان. يعني لولي على الحمار فوق الحمار. Il va à la gare. تذهب إلى
المحطة. il va à la gare. va petit un gris, va petit un gris, va plus vite. هيا أو اذهب petit un gris يعني الحمار الصغير va plus vite أسرع. va plus vite يعني أسرع. Le petit gris galope sur la route. le petit gris galope sur la route يعني الحمار الصغير في اللون قري يعني قري galope sur la route. galope sur la route يعني يركض في الطريق أو على الطريق. طاب font les petits sabots. font les petits sabots يعني أرجل الحصان تتكون بها يعني دي صابو تاع الحديد، وبالتالي تسمع يعني عندما يكون يجري تسمع طاب يعني هناك صوت. regardez comme il va. regardez comme il va. انظروا كيف يمشي. regardez comme il court. regardez comme elle court. انظروا كيف يجري. mon petit âne gris. mon petit âne gris. mon petit âne gris يعني حماري الصغير البني أو الرمادي. إذن عندنا jeu de lecture silencieuse, jeu de numéro. exécuter les actions à 4 pattes. va sur le tapis, lève la tête, va à la porte, dis merci avec la tête, dans la pâte, roule la balle. إذن هكذا نكون تعاملنا مع حرف الجي في المواضع التي ينطق فيها غا. إذن مراجعة سريعة. إذن الجي تنطق غا إذا كانت مجموعة بأ أو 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 إي. غا غو غي. ولا كانت مجموعة بشي حرف غا مثلا غا يعني غا الجي تتكون ساكنة ولكن تنطق غا. إذن هكذا نكون قد أنهينا. السلام عليكم.